وثم معناها محاولة حتى نتاع مغالطة حتى الراي العام الشعب التونسي. كيفاش؟ ان ما نقولوش للشعب التونسي شنو هي المشكلة الحقانيه، المشكلة الحقيقية المطروحة لهنا. انا تو كي نسمع سي نجيب يحكي على المجرم، شكون قال لك ما هوش مجرم؟ هل ان الخلاف هو حول السيد هذا مجرم ولا ما هوش مجرم؟ نعم. وبتولي كانها المشكلة في تونس وفي الخارج، ثم ناس يدافعوا على المجرم وثم ناس الحكومة تحب تعطي هالمجرم هذا. لا، التناقض مش لهنا، مش لهنا التناقض، الخلاف ماهوش لهنا. انا ما شفت حتى حد من المنظمات الحقوقية في تونس يدافع عليه على كشخص وكمجرم، ما ثماش هذا. وهذا لازمنا ما نشوهوش المنظمات الحقوقية في تونس ولا الاحزاب السياسية. النقطة الثانية، المنظمات الدولية، منظمة العفو الدولية ما دافعتش عليكم انتوما؟ حتى عليك انت. هاني جايك، لا ما تقطعنيش. ما دافعتش علي انا، ما دافعتش على التوانسة، هي قالت ما تعطوش البغدادي المحمودي في اللحظة هذه. المنظمة الدولية لمناهضه التعذيب وغيرها من المنظمات. نعم. المشكلة ما هياش في كونه ثم ناس يدافعوا على المجرم وناس ضد، معناها يحبوا يساندوا الشعب الليبي ويعطوا المجرم. لا، الخلاف ماهوش لهنا. اكثر من هكا، انا نحب نقول زاد يهزوا من المزايدات هذه. حزب العمال وانا شخصيا كنا ننقدوا فيه نظام القذافي، ما قبل ننقدوا فيه، وكنا نعتبروه نظام ديكتاتوري ونظام مستبد، ونعتبر وان الشعب الليبي من حقه باش يبدلوا قبل حتى ما تبدا التحركات في بنغازي. بينما رئيس حركة النهضة كان يشكر في بعد الثورة في تونس، كان يشكر في القذافي واعتبروا على اساس انه صديق الثورة في تونس. اذا انا حبيت نقول الكلام هذا باش ما تصيرش، ما تخرجش. لا سامحني دقيقة، لا لا تشويه. لا لا دقيقة، خليه يكمل كلامه وبعد جاوبه. التسجيلات موجودة، التسجيلات موجودة. تشويه للحقائق، مش تشويه، مش تشويه. في وقت الثورة كانت غضه، كان لابد من مساندة ثورتنا، وقتها كانت ثورة يتيمة لم تكن. سامحني، وقت لا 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 لا، هذا اسلوب. لا ما تقطعنيش سي نجيب من فضلك، خليه يكمل كلامه وبعد نجم تجاوب عليه. ما جيتش لهنا باش تقطعني راه. لذلك انا ما قطعتكش، نحترموا اداب الحوار. انت تاويلك هكاكا، انت تاويلك ان الثورة غدا، لان القذافي كان ضد الثورة في تونس وصرحوا انه يساند بن علي، وقال لو كان جيت انا في موقع التوانسة راني صوتت على بن علي رئيس مدى الحياة. اش حبيت نقول الكلام هذايا يزينا من المزايدات ونمشوا المشكلة. الخلاف ما هواش حول مسالة هذا مجرم ما هواش مجرم، هذا مجرم ومن حق الشعب الليبي وانه يحاسبه، ولكن ثم قوانين لازمنا واصول لازمنا نحترموها. علاش لازم نحترموها؟ لانه اكبر المجرمين عنده الحق في الدفاع عن نفسه. في المحاكمة في المانيا تاع النازيين وفرت لهم ظروف الدفاع عن نفسهم وتعملت لهم محاكمة دولية، مش على خاطر مجرم ما عندوش الحق معناها في الدفاع. نعم. لا، نحن عملنا ثورة في تونس من اجل ان ناسسوا دولة قانون، وهذه عندنا انعكاسات في السياسة الخارجية. هذه الحاجة الاولى. الحاجة فهمتي منها الثانية اللي هي مهمة جدا، علاش لازم نحترموا القانون؟ اليوم السيد هذا مجرم اعطيناه، يغدوا الحي زاد ما نجم واحد ماهوش مجرم ويتعطاه. علاش؟ على خاطر صحابنا في ليبيا يحكموا نولوا نسهلوا لهم، ولا صحابنا صحاب الحزب الفلاني في بقعة اخرى يسهلوا. هذاك علاش يلزم القانون يقع معناها احترامه، باش كذلك الدول الاخرى هي في حد ذاتها تحترم البلاد هذه. ثم مشكلة هذه نقارنوا ما بين بن علي والاخر. انا بيودي انه حمادي الجبالي يضغط على السعودية باش تعطي بن علي، ويضغطوا على قطر باش تعطي صخر الماطري. اما انا ما سمعتش الكلام هذا، ما شفتش الضغط هذا على قطر، ونحن لدينا بالضغط على السعودية وعلى قطر، لانه يعني السعودية ايش قال عليها؟ قال علاقتنا الاستراتيجية بالسعودية ما هيش، ما تخولش لينا باش ان نضغطوا عليها باش تعطينا بن علي. لا، نضغطوا عليها السعودية ونضغطوا عليها قطر، واكثر من هكا انا نقول لك في تونس علاش نضغطوا؟ لاننا نتعهد بكون نوفروا شروط المحاكمة العادلة. والوضع في ليبيا كذلك، انا نحير مرات كي نقولوا اللجنة مشات حكومية. الحاجة الثانية كذلك مسالة راهي الظروف في ليبيا فهمت منها مناسبة. الظروف في ليبيا الناس كل مش كان الحكومة بركة تعرف، انا عندي اصدقائي في ليبيا وشخصيات مستقلة وفيهم مثقفين ومفكرين. نعرفوا الوضع في ليبيا راهو مش ما كان الحكومة تعرفوا. ونعرفوه الوضع في ليبيا بدقة. هذاك علاش بالنسبة لنا وقت نقولوا في ليبيا مقاطعات مقاطعات، وكل واحد شاد مقاطعه وكل واحد شاد حد وما يحبش يعطيه لغيره. هذا كذلك الاوضاع هذيك في ليبيا. ثم كذلك السؤال اللي انا نطرحه باش تقع عليه الاجابة عليه. شنو هو المشكلة في انك زدت مده بعد ما تجي حكومة اخرى؟ علاش الزربه توا؟ انا كي نحللها من ناحية سياسية، ثم انتخابات في ليبيا. والانتخابات هذه في ليبيا، سامحني باش نقاطعك باش نرجع لك. سي سمير، سي نجيب قال اللي وجود البغدادي المحمودي في تونس يمثل عبء. شنو هو هالعبء هذا من وجود البغدادي؟